شنو؟ ها مواطنين اخي، ما نجحش على رواحنا، عيب ولا عيب. شي اخر ترى طلعتوا بها زيدونا في الشهرية. بالله الحكومة تخدمكم وتزيدكم في الشهرية، تحمدوا ربي تخدموا انتوما ساعة. تكرنا نحن نتشاركوا ونخلصوه. شي زيادة في الشهرية دي سايب علينا اخويا، هي كلمة زيادة ساعة مفهومة خايب في تونس. وبعد يقول لك عندي المصرانة الزايد، وبعد يقول لك الكلام الزايد يصلح، هو الكلام الزايد زايد اخويا، سايب علينا من الحكاية الزايدة اللي تعملوا فيها. ما نحن التوانسة تمشي معانا كان كلمة التنقيص، يقول لك مثلا بالله نقص من البلاد والركاكه بتاعك، نقص من القباح، الغلاء نقص من القباح اخويا. سايبوها اخويا الحكومة، خليوها شو يزيدونا في الشهرية ذي، منين باش تزيدكم عندها فلوس هي؟ صدقوني الحكومة هذه مسخفتني العزيز، والله تعرف شنو هكا تعبه في حال. واش تعملوا بها توا زادتكم في الشهر؟ واش تعملوا بها الفلوس انتم؟ يا اخي الفلوس، اخي مش تقولوا الفلوس وسخ الدنيا. يزي شوارع مسخه تزيد تمسخوا العباد. ولا العظيم ماكم قلتوا خبز وماء وبن علي لا، هاو بن علي لا، كلوا الخبز والماء هاو قعد كان خلطوا عليا. شو هذا ضربه ضربتين زيدونا في الشهرية؟ ماكم طلبتوا خويا، ماكم طلبتوا زيادة في الاسعار، هاي زادتكم. طلبتوا زيادة في الاداءات، هاي زادتكم. طلبتوا زيادة في الدمار، هاي زادتكم. زيادة في الميزيري، هاي زادتكم. زيادة في زيادة في الهم والفقر، انا للعنكوش، ايش تحبوا اكثر من هكا؟ تحبوها تزيدكم في الشهرية؟ ليه عاد؟ كان الحكومة عسل ما تمنوهاش بالكل. وسي حمادي هكا قال لكم وعاود لكم مرتين، قال لكم راني مانيش زايد، مانيش زايد. سي حمادي بالله نحب نسألك شكون قال لك اللي انت زايد الساعة؟ فسرها لي هذه بقى. ولا العظيم راهو وتاو تشوفوا تو كان ممكن تنقصوا عليها الحكومة هذه باش تزيدكم، راهو مش تزيدكم في الشهرين، باش تزيدكم عامين ولا ثلاثة اخرين. غادي وين ربخت عاد الشهرية تولي كالعيد الصغير تجي مرة في العام. ويتكلم عليها المفتي غدوه باش تخلصوا. تو تشوف الزيادة في الشهرية شو تعمل فيكم؟ سيبوا علينا اخويا من الحكاية الزايدة اللي تعملوا فيها، خليو تكرر نشاركوا لها دينار دينار ونخلصوه، ولا نهار باش تلقاو المرزوقي قدام مستاسيسي معتصم باش يقول لهم بالله خلصوني زيدوني في الشهرية. شو يزيدوني في الشهرية؟ تو هذا منطق، خلوها اخويا ولا تسخف العزية ولا العظيم، خلوها. وش هو ونرجعوا لكلام شكسبير. ما دام الحكومة شرعية مضمض على الزيادة في الشهرية. محمد العربي المازني.